بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها بعد موتها فأماته الله مئة عام عام ثم بعثه ثم بعثه قال كم لبثت قال كم لبثت قال لبثت قال لبثت يوما أو بعض يوم أو بعد يوم قال بل لبثت مئة عام 100 فانظر فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن ثم ادعهن ثم
ادعهن يأتينك يأتينك سعيا سعيا واعلم واعلم أن الله أن الله عزيز عزيز حكيم حكيم ثم ادعهن ثم ادعهن